الدهب رايح على فين؟ خلينا اتكلم معاك فني على اللي حصل امبارح الجمعة. كان عندنا منطقة مقاومة 3330، عمل اختراق ليها وصل ل 3348 وقفل تحت ال 3330 عند 3325، وعندنا منطقة دعم 3275. هو امبارح فضل شغال في المنطقة دي. طيب الاساسي بقى ايه؟ الاساسي ان احنا النهارده عندنا في جنيف على غير المعتاد ان في الويك اند يكون في اخبار اقتصاديه. طبعا دي اخبار اقتصاديه مش بيانات اقتصاديه. البيانات الاقتصاديه بتشتغل من يوم الاثنين الى الجمعه، انما دي مفاوضات بين الجانب الامريكي برئاسه وزير الخزانه وبين الجانب الصيني برئاسه نائب رئيس الوزراء فيما يخص التعريفات الجمركيه. عايزك تبقى عارف ان الاتفاق ده عشان يتفقوا ان هم يقعدوا في جنيف يوم السبت والحد، قعدوا في الموضوع ده من يوم 10 او 12 ابريل. يعني هم عشان يوصلوا الميعاد ده قعدوا حوالي شهر. فده يدي لك مؤشر ان المفاوضات هتبقى معقده جدا. يعني مش بكره هيقولوا تمام ولا، ده هم النهارده هيقعدوا يتكلموا بكره في البنود اللي هم هيتفاوضوا فيها. يعني النهارده وبكره ممكن تبقى بدايه تحديد البنود اللي هم هيتكلموا فيها. فانت كمتداول على الذهب او عايز تشتري الذهب، هتراقب قوي يوم السبت والحد ايه اللي هيحصل، وما تستناش ان الدنيا تبقى ورديه يوم الحد او تبقى لا قدر الله قاتمه يوم الحد. يعني ما ينفعش يقولوا بكره فشلت المفاوضات. هم النهارده بيحاولوا وبكره يوصلوا لصيغه اتفاق فيما يخص البنود اللي هيطبقوا عليها او يقلصوا الرسوم الجمركيه. علشان كده لازم تبقى حذر. عموما وانت في اسواق المال سواء متداول او مستثمر، لازم تتسم بالحذر على طول.